يا هلا والله بالشباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. وياكم علاوي من قناة علي كارل. راح اعلمكم شلون تصنعون العلامات الخضراء اللي هي ما بالتبرع. مثلا سنطب ما بالتبرع، ما بالتبرع، ما بتبرع. نكتب هنا ما بتبرع. هذا مثلا راح يطلع لنا هذا. انا هسه راح اشوف لكم شلون مسوي ال jump pass مال التبرع، والناس بتبرعي لي، وهواي متبرعي لي، 99 واحد، مدري 100 تبرعوا لي، يعني قصدي Robux، 100 Robux. هو بس يشتغل. طبعا شباب، الطريقة مضمونة، طريقة مضمونة 100%. بس كل ما يجون الناس يقولوا لي ممكن تبرع لي. ده واحد هنا، باعوا، شوفوا شباب، هاي باعوا، اصلا تبرعي لي 99 Robux. هاي يعني كاتب ما رحمكم يرحمكم ما في السماء. هاي شوفوا، حاط الف. هاي باعوا، هاي قدامكم شباب. ما قلبه ما ينطيني من اطب ما بالتبرع. تدفك 400، والله زين، متبرعي لي 35. شكرا يا شكرا. شباب، قلبي ما ينطيني من اطب ما بالتبرع. هيك هيك بيدوده، لازم نتبرع، ما قاعد تصير. لا الله، وش كاتب الهدف؟ والله هاي ايه. اخيرا، شكرا بعد عمري انت يا شكرا. هاك، يلا حبيبي، الله وياك، مع السلامة. لوفي شباب، مثل وجه هذا. مبروك، ممكن تبرع تبرع. خلينا نشوف اذا تبرع لي انا اتبرع له شباب. تبرع الخاطر النبي، خليني 100، خليها هاي. انا YouTuber، وين متجرك؟ انا YouTuber، وين متجرك؟ تبرع لي ابول، تبرع لي مرة ثانية. انا YouTuber، وين متجرك؟ تجربة، تجربة. اي شنو هذا التبرع؟ يلا خطي شباب، هم احنا حرام حرام يعني شباب. هاي اخر اثنين، لا لا، فتحت الكاميرا. هاي اخر اثنين راح اتبرعين، لان ادري راح تصير هوسة علي. هذا يلا، هذا اريد متجر خطيه، هو هم يتبرع لي مثل ما يتبرع لي، انا هم اتبرع له، واذا ما تبرع بس تبرع. ممكن تبرع بمبلغ. ايه، يلا شباب، هسه نبدي نعلمكم شلون تسوون علامات خضراء. بالبداية تجون على هاي الثلاث نقاط، بعدين تجون على هاي اللي راح ادوس اليم، هاي، اي هاي، تدوسون عليها اللي هي سرية، ما اعرف اقرا انجليزي. بعدين اول ما تدوسون، وين تجون؟ على هاي، تفتحون هاي وتروحون على ثاني وحدة اللي هي هاي ثاني وحدة. طبعا شباب، الطريقة مضمونة، وتقدرون منها هم تصنعون ملابس. انا صانع ملابس، بس ما ادري هاي منها تصنعون ملابس. انا صانع هاي كم ملابس، هاي الصورة مال هذا، بس احنا ما علينا باي شي. احنا نريد هسه نصنع علامات خضرا. خاف انت ما عندك Robux، تريد Robux هيجي، تعال يمي. لا، بعدين تجون اللي هي على هاي الآن طبلها، بعدين تروحون تجون هنا على هاي اللي هي انا هاي منها هاي حاطة التبرعات، وتدوسون على الزرقاء اللي هي هاي. تجون هنا تكتبون مثلا اي شي، مثلا نكتب شكرا على، لا، نكتب مثلا حطوا like. يا هسه شو نكتب؟ مثلا نكتب اي شي، مثلا نكتب 1 12، وهنا هم نفس الشي 1 12 كارل، اللي هو اسمي كارل، 12 كارل. بس شلون؟ لا. بعدين نجينا شنو؟ تروحون على اول واحد اللي انتو سويتوه هنا، تجون اللي هو عليه، بعدين تفتحون هاي اللي قلت لكم عليه وتروحون على ثاني وحدة، تجون هنا تفتحون هاي حتى تحطون عدد Robux. مثلا قد نحط بسرعة؟ مثلا activation هنا، ها، مثلا انتو شقد رايدين؟ واحد شو اسمه هاي مثلا نحط احنا ايش قد نحط؟ 50، لا، 60، 70، 80، 90، 100، 1000، 1000، مليون. اي شباب، نحط 50. اي، وشنو؟ تدوسون على هاي الزرقاء، لازم تطلع لكم هاي الرسالة جو، تطلعون من كل شي، تروحون مثلا على اي map تبرع، اللي هو map تبرع العربي او اي شي اي شي اي شي، اي map مال دحوم مثلا، او map التبرع الاجنبي، او مال كل شي، اي شي اي شي، راح يصير عليه يشتغل وياكم ال map مثل ما قاعد تشوفون. ننتظر تحميل. اي، مثل ما قاعد تشوفون، مثلا ناخذ لنا متجر اللي هو هذا، مثل ما قاعد تشوفون، ترى صار عندكم علامات خضراء مثل ما قاعد تشوفون. انا وين 50؟ صدق انا مو حطيت 50. هاي 50، هاي مثل ما قاعد تشوفون 50 اللي انا حطيتها، والطريقة مضمونة 100%، وسووها انتو وربحوا فلوس من العالم. اللي هي مثلا هاي شي ترى يتبرع، هاي عود راح تضحك علينا. شنو خاطر الله؟ كبر. الله، ويلي اويلي اويلي، دقيقة، خلينا نكتب مثلا اطلع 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 اطلع، سيب القرآن حسابنا. اي شباب، مثل ما شفتوا طريقة مضمونة 100%، جربوها جربوها الطريقة وربحوا فلوس من العالم، وحطوا هواي مثلا هاي مثل الكارتات، ومع السلامة. شلون هاي؟